حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله والحمد لله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم صل الاسلام اللهم عليك بالعدل يا إلا الله والله ولا قوة إلا بالله.
بدي لما اسمع بدي Nah,